هاي الموطه ثلج ثلج، هاي الموطه ثلج قلبك. لك شلون موطه؟ الا تخبل واحد عراق. يلا يابا. الله الجو ها اسمه السمر. هادلنا شي يبرد قلبنا. اي والله. هاي الموطه ثلج قلبك، هاي الموطه تخبل. شلون شله مال جهال؟ خل اشوفهم بكت يشترون بالموطه. حبيبي بيش الموطه مالتك؟ حبيبي وحده بربع الا تخبل تثلج القلب. تو اخذت اثنين بربع. هاي شنو؟ شو لك بهالسالفه عمو؟ عمو الدعوة هي اثنين بربع. هسه تشترون لو لا؟ لا حبيبي الدعبل، انتم مو شرايه. هاي الموطه ثلج ثلج، هاي الموطه ثلج قلبك. يا رب هذول يشترون. ها شباب نشتري. اي تدللون. عمو انا اريد موطه. تدلل حبيبي. عمو انا نريد موطه بس تكون باردة. وتدلل حبيبي، راح انطيكم موطه تثلج قلبك. عند ام الرقي، عند ام الكاسه، عند ام الليمون، وعند ام البرتقال، وعند ام الكبوس. شو تريد؟ اعطيني ام الكاسه. اي تدلل، هاك هاي ام الكاسه اخذها. وانت؟ عمين ام الكاسه. ام الكاسه تدلل. وانت؟ من الكبوس. هاي ام الكبوس. وانت؟ ام البرتقال. تدلل. هسه انطوني فلوس. هاك هذا الف ورجع الباقي. ايه. هاك هاي، هاك هاي. ما شاء الله يا ربي، خوش بيع. خليني ارجع لكم الباقي. انت ايش قد انطيتني؟ انا اعطيتك 1000. يعني ارجع لك 750. هاك حبيبي، هاي 750. انت ايش قد ارجع لك؟ ربع. هاك هذا انت ربع، وانتم انطيتوني كل واحد ربع، ماشي؟ يلا في مال الله. يلا bye bye. تاكلونها بالعافية والهنا حبيبي، bye bye. مقوال يلا نقتله. شنو مستعجل؟ هسه يجينا واحد نعسه. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الشباب؟ زينين. زينين. تشترون موطه؟ بس وحده. والله يا شباب رخيصة، بربع دينار. اي شو ربع؟ ليش ما تعرف احنا منو؟ هو شنو قيمته الربع؟ وبعدين شنو قابل منو انتم؟ مصخم. انا صمم المنطقة. اكبر واحد ندقه. والكم باع علي زين، اكبر واحد تدقونه افتهمناه، بس مال تدقوني انا ما حد يدقني. بعدين انتم تردون؟ موطه. وموطه شنو؟ اكو فلوس لو لا؟ لا. ماكو فلوس؟ ايه. موطه ماكو حبيبي، وش تسوون سووا؟ ترى الندمة على روحه. على روحه. تندمون على روحه، خل اشوف شو تسوون. الله. ها. قوم نلحقه. يلا. نعزت فد نوم من ورا الموطة. خلينا ننام بهاي التوك توك شوية بين ما شوية جوهم يصير بارد لأن حارة. يا الله. يا الله خلي البوكة. الله. فولت نوم الا فول. الله راح اكمل بيع المواطع. فلينا وين؟ مواطعاتي وين؟ إيه هسه شبيعاني يا ابويا. فلينا مالت المواطع مالتي وين راحت؟ باوع ايش قد جهال، هسه لو الفلينه موجودة كان ابيع كل المواطع. ها شباب شلونكم؟ شباب الفلينه مالت المواطع مالتي انباقت، ما شفتوا من اخذها؟ اريد واحد يحكي واحد، منو؟ كنان وعراق؟ وين راحوا؟ هيك؟ مشكورين. وين القيهم اليوم كنان وعراق؟ هذا المكان خوش مكان، يلا خلينا ناكل موطه. يلا عراق. مكان خاشوقي. جيب. خلينا نفتحها. لك تعالوا لزمتكم، لك شلون بقول الموطه مالته وتنهزمون؟ احجولي. وقلنا لك ندمك. ليش ما اعطيتنا؟ وقلنا قطينا. لك اليوم اكسر الفلينه على راسكم. يا واقف. شكو؟ حنا. لك اليوم كسر الفلينه على راسكم، تعالوا. قطعتوا رزقي، ما علي. ان شاء الله الله ما يوفقكم، شلون تبوقون الرزق مالتي؟ انا واقف. وين واقف؟ وانت يا صاحبك ضربني.